السلام عليكم، مبروك الانتصار. الله يبارك فيك. لو تقدم لنا نفسك. الاسم ديالي مبسط محسن من المغرب. اولا كنشكر اللجنة المنظمه، وكنشكر جميع افراد القوات المسلحة الملكية التونسية من اكبر رتبه الى اصغر رتبه اللي سهروا على انجاح هذا العرس الرياضي الكبير، وكنشكر جميع الشعب التونسي، وكنهدي هذا الفوز ديال للشعب المغربي كافة وجميع افراد القوات المسلحة الملكية المغربية من طنجه حتى القويره، وكذلك كنهديه لصاحب الجلاله الملك محمد السادس، وكنهديه للاسرة ديالي، الوالدة ديالي والزوجة ديالي والابناء ديالي وجميع افراد العائلة ديال موسيط والكردودي من مكناس والرباط وسلا وشحره. كيف وجدتم الماراثون في تونس، يعني المسافة والتنظيم؟ التنظيم كان محكم، التنظيم كان جيد، فلهذا كنشكر جميع اللجنة المنظمه. الحمد لله في المطاف كان جيد بدون مشاكل، بدون عناء، الماء في الطريق، جميع ما يكون في يحتاجه العداء فهو موجود في الطريق. الحمد لله، شكرا. مبروك.